السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا صباح الفل ويا صباح الرزق، صباح يوم جديد كده عند طيورنا. بسم الله ما شاء الله تبارك الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. النهاردة يا جماعة الناس كتير اختلفت نربي نوع ايه يا مشاهد للتسمين، وهل التسمين ينفع بيض ولا ما ينفعش. الفرق ما بين الجميزة، فراخ الجميزة وفراخ الفيومي والفراخ الهجين، هقول لكم دلوقتي الفرق في الطعم وفي البيض وفي كل حاجه ان شاء الله. يا ريت لايكات كتير جدا جدا. انا كنت طالعه افطر الفراخ بتاعتي كده اللي بالبيض، وقلت ان انا يعني اسجل معاكم الفيديو ده كده على السريع، علشان اللي عايزه تعرف الفرق ما بين كل حاجه، الناس اللي عايزه تعرف الفرق ما بين كل نوع من الانواع اللي انا قلت عليها دي. يا ريت لايكات كتير جدا جدا. يا ريت الدعم للفيديو والدعم للقناه انك تشيري الفيديو، هكون شاكره لكم جدا باللايك وكومنت حلو من حضراتكم. لو مش مشتركين هكون سعيده جدا باشتراككم وانضمامكم معايا. طبعا دي الفراخ البلدي الحر البياضه، عشان نبقى عارفين احنا بنتكلم عن ايه. دول خلاص احنا حفظنا ان دي فراخ بلدي حر بياضه، وشغاله بيها ما شاء الله بقالي سنين وبجدد منها السلاله. طيب عندنا الفراخ الجميزه يا ام شاهد. الفراخ الجميزه يا جماعه في منها نوعين، اللي انا عرفته انا اعتبر ربات منها نوع واحد. النوع التاني اللي انا طبعا عارفاه بقالي فتره ان في منها جميزه وزنها خفيف، وفي منها جميزه وزنها تقيل اللي هي الاصلي بقى الصح. طبعا الجميزه الاصل الصح دي الديوك بتاعتها او الفراخ بتاعتها ما شاء الله ممتازه. بس انا عن نفسي بقالي فتره كنت عايزه اجيب منهم شويه ان انا اربيهم، يعني اجيب منهم 20 فرخ 25 فرخ، بجيبهم تسمين وبذبحهم على شهرين ونص 3 بالكتير، يعني شهرين ونص يا 3 بالكتير بذبحهم. بيكون ما شاء الله وزنهم عالي وطعمهم طعم البلدي بالظبط لما بتيجي تذبحيهم. ده ليه؟ لان باكلهم خلطه كويسه. اذا الخلطه هنا مهمه مع نوع الفراخ، طبعا مهمه مع نوع الفراخ. طيب ده اللي بيطعم لك طعم الفرخ وبيخلي عظمه يستوي بدري، وبيخلي الفرخه تشوفيها تقولي ايه ده تسمين، بس تسمين بلدي، تستغربي ليها يعني. ليه؟ لان خدمه الفرخه صح، مأكلاها صح، مربياها صح. طيب ده بايه؟ ده بالنسبه للفراخ الجميزه. ده الوزن التقيل منها. الوزن الخفيف منها انا ما جربتوش بصراحه في البيض، بس اللي اعرفه ان هي فيها فراخ وزن تقيل. طب الجميزه الاصلي وزنها بوصل ايه؟ بوصل ل4 كيلو ونص، ل4 كيلو، ل5 كيلو. هتزيد معاكي كمان، ممكن توصل معاكي ل5 كيلو ونص و6 كيلو. دي لو جابت معاكي عمر ايه ال5 شهور ونص بقى 6. انما احنا ما بنسيبهاش توصل الوزن ده. ليه؟ لان الفرخه كل ما كترت بالذات في الحر، يعني انا اقصى حاجه ليا في الحر بحب اذبح فراخ التسمين على 2 كيلو ونص، 3 كيلو الا ربع، 3 بالكتير قوي، يعني ممكن اذبح على 2 ونص، 3 الا ربع. ليه؟ لان اخاف عليها من الحر. طبعا فراخ التسمين كل ما درجه الحراره بتعلى كل ما بتلاقي الفراخ فاتحه بقها كده ومش عارفه تتنفس، فالافضل ان حضرتك تذبحيها صح. هي مناعتها كويسه، مناعتها ممتازه، بتتحمل معاك الحر والشتاء وكل حاجه. بس وزنها لما يوصل ل3 كيلو و4 كيلو دي هتبقى صعبه عليها برضو، فعشان كده بنذبحها بدري. ده بالنسبه للجميزه اللي انا سالت عنها كتير وما جبتش ليا مشاهده بقالك فتره، لان انا فعلا بقالي فتره كل ما بسال مش لاقيه الجميزه الاصل اللي كنت بجيب منها زمان. مفيش الا الجميزه اللي هي رفيعه. هعمل بها ايه؟ ما انا كده كده عندي الفراخ اللي هي البلدي اللي حجمها قليل اهيت، وبربيها وبفرخ منها وبذبح منها ديوك وبذبح منها برابر برضو لما اكون حابه ان انا اذبحهم شمرت، وبسيب منها فراخ للبيض. فانا بالنسبه ليا يعني مش محتاجاهم، اللي هم وزنهم قليل الجميزه مش محتاجاهم. عندك الفراخ بقى اللي هي الفيوم الذهبي او الرزي، البعض بيسماها كده والبعض بيسماها كده. طيب الفراخ الفيوم الذهبي ديت برضو وزنها بيجيب معاكي وزن بدري، وزنها معاكي بيعلى حتى لو عاملاهم مشروع هم او الجميز، عشان سالت برضو كويسين كمشروع، بيجيب معاكي ماسكين سعر حلو لما بتيجي تبيعي. وكمان ما شاء الله عليهم يعني. بس اهم يعني الف ومن بيكون عايزهم، بس اهم حاجه قبل ما تعملي مشروع شوفي المكان اللي عندك محتاج ايه، شوفي الناس اللي عندك اللي حواليكي ومحتاجين، المحلات عندك محتاجه ايه، محتاجين بط، محتاجين فراخ، محتاجين اي نوع فراخ، ابيض ولا تسمين، على حسب اللي بتسحب منهم. فعشان ما اجيش اعمل مشروع في منطقه او في مكان يكون السحب فيه على الفراخ البيضاء وانا مربيه فراخ بلدي، فبجد هتحتاري بيهم ومش هتعرفي تسوقيهم. فهنا بتيجي فكره التسويق الطيور كعامه بقى كمشروع. دي حاجه عشان برضو حته التسويق انا سالت عنها. طب بتسوقي ازاي يا مشاهد؟ سواء بط سواء فراخ
يا جماعه انا عن نفسي يعني الحمد لله كنت بسوق زمان عن طريق جروبات الطيور زي ما قلت لكم. طيب جروبات الطيور دي عندك حاجه بتنزليها، بتكتبي بلدك، بتصوري بحاجتك فيديو نص دقيقه، والف ومن بيشوف الفيديو، ووقت ساعتها بيحاولوا يتواصلوا معاكي بقى من خلال التعليقات. طيب هل هتكتفي بكده؟ لا مش هتكتفي بكده، فرض ربنا ما كرمكيش عن الطريق ده هتيأسي؟ لا، روحي بقى للمحلات اللي عندكم او اللي في بلد جنبكم، شوفي المحلات محتاجه ايه. انا عندي كذا، في محلات كتير بتبقى عايزه تشيل برضو، بتبقى عايزه تشيل الفراخ البلدي عشان عندها سحب على الفراخ البلدي، ومحلات تانية لا احنا عندنا سحب على الفراخ البيضة او البط، فهكذا. فمن هنا بتيجي فكرة التسويق، انك ما تيأسيش عند مرحلة معينة. طيب انا لما اجي احب اجرب مشروع، اجرب في عدد قليل، ده رايي انا، اجرب في حوالي 20 كتكوت 20 بطه، مش اكتر من كده. بعد كده حضرتك تكوني حسبت حسبتك، عرفتي تسوقي ولا ما عرفتيش، لان دي حاجه جديده عليكي. بناء عليه انك انت جربت التجربه للاخر بنفسك، تحكمي بقى على نفسك، يعني تقولي ينفع ان انا اجرب تاني او ما ينفعش. يعني ما ينفعش تاخدي مني الكلام مني او من غيري وتروحي مثلا انا قلت لك مثلا الفراخ دي كويسه، والفراخ دي بتجيب طعم كويس، والفراخ دي ممكن حضرتك تيجي تربيها ما تعرفيش مثلا يسهى عليك يوم عنهم، ما ياخدوا منك برد شديد، ياخدوا منك اسهال، وقت ساعتها تقولي لا ده المشاهد اللي قالت لنا انها حلوه تقول انها مش حلو. لا، ما هنا يا جماعه بتيجي حته الاهتمام، وانك تعرفي تربيهم ازاي، مش انك ترمي اكل للطيور وخلاص. دي حاجه يعني عامل التربيه عليه عامل كبير جدا جدا، حتى لو النوع عندك كويس من الفراخ او البط برضو عامل التربيه مهم، هو الاهم كمان. دي حاجه. فكمشروع هاتي عدد قليل واحكمي بنفسك وجربي تجربته للاخر، وبعد كده لقيتي الدنيا كويسه معاكي وفعلا المشروع مصفي معاكي بعد مصاريفه واكله وهرسته كله، خلاص تحكمي بقى وقتها. انا اجرب 100 فرخه، اجرب 200، اجرب 300، او ما اجربش، او اجرب وابيع في عمره صغير، بلاش ان انا اكبر البيض واعمل مشروع بيض. فمن هنا يا جماعه بتيجي الفكره انك تقول انا عايزه مشروع للفراخ. طيب الفيوم الذهبي يا جماعه عشان تكونوا عارفين، الفيوم الذهبي بيجيب وزن برضو بدري، بيجيب وزن كويس، بس بصراحه طعمها بعد ما بتبيض بيكون غير قبل ما بيبيض، يعني قبل الفراخ قبل ما بتبيض الفيوم الذهبي بالذات بيكون طعمها كويس جدا. بعد ما بتبيض بصراحه انا عن نفسي ما حبتش طعمها، اكيد مش لازم انا تجربتي تحكم على تجربه غيري، بس انا بتكلم عن نفسي، ولحضرتك حريه الاختيار في الاول وفي الاخر. طيب انتاجها في البيض يا جماعه عشان تسمين وبتجيب وزن عالي، فيوم الذهبي فانتاجها في البيض بيكون في الاول بتبهرك بصراحه، في اول 10 ايام ولا اسبوعين بتبهرك بالبيض اللي بتجيبه، يكون حجم البيض كبير، بيكون البيض بصفارين. بعد كده بتلاقيها بدات تريح 10 ايام وتبيض 10 ايام، تريح 10 ايام وتبيض 10 ايام، تجيب كل يومين بيضه. فدي في الاول وفي الاخر بتلاقيها بتهلك وبتاكل اكتر ما انك بتديكي انتاج. انا اسيبها بقى انتاج للبيض ليه؟ غير ان كمان وزنها عالي، طول ما هي عندك وزنها بيزيد، بتوصل ل 3 كيلو و4 كيلو و3 كيلو ونص، فكل مدى وزنها بيزيد. ده انا خاف عليها كفرخه اصلا ان انا اسيبها متربيه عندي بعد ما صرفت عليها كل ده ووصلتها للوزن 3 كيلو ولا 4 كيلو، اخاف عليها ان انا اسيبها للبيض اساسا. فمن هنا يا جماعه بتيجي فكره انك بتعرفي تميزي انهي نوع تسيبيه للانتاج وما تخافيش عليه. يعني الفراخ دي ما شاء الله عليها بتعيش معاكي لحد ما بتفكري تذبحيها، تعيش معاكي سنه واثنين وثلاثه واربعه وخمسه، طول ما هي عندك اديها هي عندك، يعني لغايه ما تفكري انك تذبحيها عشان تجددي السلاله بتاعتها، علشان انتاجها اقل شويه في البيض بس مش اكتر. طيب عندك بقى اللي هي الهجين، عندك الهجين، عندك اللي هي الجميزه. انا ما جربتهاش في البيض عشان نكون برضو عارفين صراحه مع بعض، بس لما جيت اذبح منها لقيت فيها عنقود بيض صغير، يعني كانت تقريبا هتبيض على 6 شهور. وطالما وزن فرخه هجيب معاكي 6 شهور على ما تبيض، وهي اصلا تسمين وزنها عالي خالص، فبالتالي هتاخدي منها انتاج كل 3 ايام بيضه. فبلاش، خلي فراخ البيض للبيض وفراخ التسمين للتسمين زي ما اتكلمنا كتير. فراخ الهجين اللي هي بتعتبر يعني زي الدرجه الثانيه من الساسو، ممتازه جدا في الطعم، ممتازه في الطعم. وفراخ الساسو ممتازه جدا في الطعم، بس اعرفي اكليهم خلطه عامله ازاي، عشان الناس اللي مش لاقيه الفراخ الجميزه تجيب الساسو عادي، او تجيب الهجين بتغيب معاكي شويه عن الساسو طبعا على ما بتكبر، بس بيكون طعمها زي البلد الصافي بصراحه. مع طريقه اكلك ليها هتلاقيها ممتازه معاكي. بس في البيض برضو انتاجها قليل، بتجيب كل 3 ايام بيضه، فكده عشان اسيبها للبيض وتجيب معايا 6 شهور وتبدا تبيض كده صرفت عليا كتير قوي لغايه ما وصلت ل6 شهور. طب انا اذبحها تسمين على شهرين ونص ولا 3 شهور، اذبحها تسمين واجيب غيرها، واجيب بقى فراخ مخصوصه تكون عندي للبيض.
اجيب فراخ مخصوص تكون عنده البيض. طبعا البطه ديت ايه، البطه ديت كانت مخلصه بيض. البطه دي كانت بيضه مع البطه التانية، فانا خدت بيض بطه، البطتين اتنين، قمت جايباها هنا هي والذكر على ما اعرف ايه اوفر لها مكان، على ما اعرف ان اوفر لها مكان. فربنا يكرمنا فيهم ويرضينا. انا حبيت اصور معاكم الفيديو ده يا جماعه عشان الناس اللي حابه تعمل مشاريع تكون عارفه هي بتعمل ايه، وتكون واقفه على ارض صلبه. حضرتك سمعتي مني الكلام، سمعتي من غيري، حضرتك هتحكمي في الاخر المعلومه اللي كانت بتوصل لك لما تجربي بقى، لما تجربي هتحكمي المعلومه اللي كانت بتوصل لك مني او من غيري، هل المعلومه هنا كانت صادقه بالنسبه لك ولا هنا صادقه بالنسبه لك. وفي الاول وفي الاخر يعني احنا بنقدم المعلومات اللي بنجربها، يعني انا بفيدك بالمعلومه اللي انا جربتها على ارض الواقع، فبالتالي ليكوا حريه الاختيار في الاول وفي الاخر، يا تجربي يا ما تجربيش. هنا انا شلت البلاستيكه اللي كانت هنا لانهم بصراحه مش عارفه، مش نافع خالص ان انا اسيب لهم حاجه هنا يبيضوا فيها، فانا قلت هسيبهم بقى يبيضوا على الارض وخلاص. مش عارفه هم بيضوا ولا ما بيضوش لان انا طالعه لهم النهارده بدري. هم بيضوا كام بيضه اهم، هبتدي بقى ان انا اجمعهم. طبعا انا طالعه لهم النهارده بدري لان كان عندي اوردر بط النهارده، فكان لازم ان انا اطلع اجهز حاجتي اللي بطلعها اوردر دي عشان ربنا يسهل بيها ويبارك لاصحابهم يا رب اللهم امين. فقلت ان انا الف طيور بالمره، يعني تبتدي يومك بدري كده، لو عندك شغل او عندك طيور هتطلعيها، ده بيكون التصرف وبيكون التعامل، وربنا يعين كل واحد فينا على رزقه ويوسع ارزاقنا وارزاقكم يا رب اللهم امين. ناس كتير طلبت مني فراخ كتير جدا جدا، ان شاء الله يا جماعه انا بجرب تجربه كده، لو التجربه نفعت كان بها هفرخ ان شاء الله اعداد كبيره من الفراخ واقول لكم، وهتشوفوها معايا بالفعل، مش هقول لكم بس لا هتشوفوها معايا. لو ما حصلش نصيب يبقى هتبقى عمليه مؤجله، لان الايام دي الجو حر والبيض احتمال يبوظ في المكن. يعني انا موديه بيض في مكن التفريخ وانا ورزقي فيه، لان الجو الايام اللي فاتت كان حر والكهرباء كانت بتقطع كتير. اكيد بتقطع طبعا عند الناس اللي احنا موديين عندهم بيض فراخ، فانا قلت هجرب تجربه واحده عشان ما اخسرش كميه كبيره من البيض. فلو الكهرباء ثبتت بعد كده او النسبه طلعت كويسه هفرغ من، عشان اكيد انا مش هخسر، اكيد انا مش عايز اخسر، يعني ان انا افضل اودي كميات بيض عشان في الاخر ما يطلعليش منها حاجه او البيض يخسر. ما انا برضو بصرف وباكل الفراخ دي وبصرف عليهم. فعشان الناس بس اللي سالتني كتير ومفكرين ان انا مثلا ناسياهم، انا مش ناسياكم والله يا جماعه، انا بس مستنيه النتيجه تفريخ البيض اللي انا وديته هتطلع عامله ازاي. يلا مش حابه اطول عليكم الفيديو اكتر من كده. دي تعتبر الفراخ اللي انا جربتها في البيض وقلت لكم عن التعامل بتاعها. طيب الفراخ البلدي المشعر، برضو كويسه، بس البلد المشعر كويسه يا جماعه، بس لو من النوع اللي ما بيديش وزن عالي قوي زي الفيوم الذهب وزي الجميزه هتكون كويسه وتكون ممتازه معاكي، عشان نكون برضو عارفين. مش حابه اطول عليكم الفيديو اكتر من كده. لو عندك الفراخ عندك بتبيض كل يومين 3 بيضه، عما فرخه تبيض ما تقوليش انا عايزه اعمل لهم خلطه ايه عشان يبيضوا كل يوم، مفيش الكلام ده يا جماعه. هو نوع الفراخ عندك هو اللي مهما بتاكليه هو ما بينتجش غير كده، لازم نكون خلاص عرفنا ده بيعمل ايه وده اكلف عليه ايه، وده اللي يستاهل ان انا اكلف عليه واربيه وده اللي ما يستاهلش، عشان احنا ما قلناش في زمن ان احنا نربي وخلاص، لا لازم تعرفوا انت بتربي ايه وبينتج ازاي. يلا اترككم في رعايه الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.